وصلنا لواحد الزمان اللي ولا الراجل كيهرب من المراه. نسبة الطلاق غتلقاها في القدام، في والدينا ولا حتى في الجيل ديالي انا ما غتلقاهاش. غتمشي غتلقاها في الجيل ديال 2000 وانت طالع بنت 18 عام عينها غير في النقافات، ما عينها تقرا، ما عينها تحقق مستقبلها. المستقبل ديالها هو الراجل، فتى الاحلام ديالها هو الراجل، العصا السحريه اللي غيحقق لها الاحلام ديالها هو الراجل. ما حققهاش ليها باها غيحققها لها الراجل. علاش الزواج قليل في المغرب؟ ما بقاوش الرجال 80. انا لاج اللي كيعجبني يكون عنده فوق 40 الفوق. شوغر دادي. وهذا الشيء ماشي خوف من الالتزام ولا المسؤوليات، ولكن كاينين بزاف ديال الاسباب اللي خلى الراجل اللي يهرب من المراه، ومنهم ارتفاع معدل الطلاق في المغرب اللي تزادت وفقا لاحصائيات وزاره العدل في 2022 ل 300 الف حاله، وهذا الرقم اللي هو مرعب بزاف وخلى بزاف ديال الرجال يرجعوا للور. في المغرب ما يقارب 27 ألف حالة طلاق سجلتها محاكم المملكة سنة 2021، زائد المدونات الاسره اللي كتغلب المراه من ناحيه الحضانه والنفقه. حيت خاص يكون بحال المراه بحال الراجل في هذا الوقت، ما كاينش راجل اللي تكون عنده والمراه ما غتكونش عندها. ضروري حقوق النساء، ضروري ارث 50% معاهم. المدونه اللي عملوا باش تخرج الوالده ديالك وتعطيها للمراه، وانت فين غتمشي تسكن مثلا انت والمراه ديالك تمشي تسكن في الزنقه. هذا هو القانون. خاي هذا الشيء صعيب صراحه، حنا ضد هذا الشيء، حنا ضد هذا الشيء، وانا باقي ما مجوجتش وكيبان لي صافي ندير بالنقص ما نتزوجش. وكاينين بعض العيالات اللي دايرين خدمه، يعني كتصيد الراجل وكتزوج به ومن موراها كتولد معاه ولد ولا جوج دولاد، كترفع عليه الدعوه ديال الطلاق وكتربح المتعه والنفقه والحضانه وها هي مرتاحه. وهذا البلان راكم لاحظتوه بزاف هذه الاونه الاخيره، ومنها واحد الفنان اللي مشهور وبلا ما نذكروا سميتو. وكاينين شي رجال اللي خايفين من توفير حياه كريمه لمراته ووليداته، نظرا انه الغلاء المعيشي اللي ولينا كنعيشوا فيه مؤخرا والبطاله والصالير اللي ولا قليل بزاف، وهاد كاع العوامل كيخليو الراجل يفكر بزاف وما يرتاحش من ناحيه الجانب الاقتصادي. بروبليم اخويا هو الخدمه ما كايناش، هذه اول حاجه. بروبليم ثاني هو السميك في المغرب طايح بزاف، يعني الواحد اللي كياخذ واحد 2500 درهم ولا 3000 درهم شنو يقدر يدير بها؟ واش يخلص بها الكرا والماء والضوء، ولا يصرف بها على مراته، ولا يخلص بها المعيشه ديالو والماكله ديالو؟ ما يمكنش. يعني الواحد كيولى كيهرب كيقول اللهم نبقى بوحدي خدام على راسي باش نقدر نلبس وشي حاجه كومسا، اولا مشي نتلاح للزواج وابخي واحد شهرين ولا 3 شهور نطلق وصافي ومشى الكونسيبت كامل فابور، زعما ما رابحين والو من حتى شي حاجه في هذا الشيء. وكاين حتى اللي ولات كتخلعوا المراه الموظفه، وكيف ما كتعرفوا في هذه البلاد السعيده ولاو كيخدموا العيالات اكثر من الرجال. تيقولوا لك علاش ولا العزوف عن الزواج؟ وراه باينه الشريف، راك الا خدمتي راجل غتساعد انك تبني اسره، بالعكس الا خدمتي مراه غتساعد في العزوف عن الزواج، وهذا الشيء بين قوسين. وكيزيدوا يقولوا لك انك الا تزوجتي بمراه موظفه كلمه الراجل ما كتبقاش مسموعه في الدار، حيت كلمه جوج غتطلب لك الطلاق معلم، حيت عندها الخدمه ديالها وعندها صاليرها مكفيها، وكتفرج في دوك الفيديوهات ديال دوك المؤثرات اللي ولاو دابا بزاف في الانستغرام ولا فيسبوك يوتيوب، اللي ولاو تيعمروا ان يقول لك اندبندنت وومن، امراه مستقله، انت قويه، انت اسده، ما تحتاجيش للراجل، وديك الهضره وديك كذا. هادشي كامل وهاد العوامل كاملين كيساعدوا على تفكيك الاسر وكيساعدوا على العزوف عن الزواج. انا عكس هاد الفكره هذه كيتسمى هذا التخلف، حيت المراه خدامه في هذا الوقت انها تكون قرات وكملت قرايتها باش تخدم، ماشي باش انا تمشي تجلس في الدار وغتولي يعني تحت واحد القوقعه ديال داك الزوج ديالها، ما عندهاش كلمه، ما عندهاش هضره. فانا مع المراه اللي تكون خدامه وتزوج. وكاين اللي فقد الثقه في بنات اليوم وعلى ما كيشوف في الشارع، ولا اله الا الله الاغلبيه ولا عندها ماضي، وتمشي غير شي حدا شي ليسي ولا تمشي شي قهوي ونمشي تلقى شي معنق شي ولا حدا البحر لقى شي وحده معنقه واحد وكل شي عايش الرومانسيه. ولا جيتي تشوف غتقول هذه حريتهم، ولا بغات دير شي حاجه ديرها، بغات تلبس القصير، بغات تلبس الطويل، بغات دير الحجاب، بغات دير النقاب، شغلها هذاك. ولكن حنا كنهضروا على النظره ديال الشاب المغربي تجاه هذوك البنات. الا جيت تزوج المغرب كامل غيتزوج، اللهم خلي العنوسه، خلي كل شيء. فين كاين المشكل؟ خلي بنادم يعيش لافي، هي هذيك. يقدر الدري ناس ما دري فين كاين المشكل، على برا ضروري كيتزوج بها، راه يتصاحب معاك، ولكن راه ما غيتزوجش بك استاذه، هذه كوني اكيده منها الا كانت عنده شي مصلحه فيك. ودابا المشكل حتى هذوك اللي كيتزوجوا وكيطلقوا تيكونوا عارفين شي عيوب في بعضياتهم قبل الزواج وما كيكونوش متقبلينها، وتيقولوا حتى المور الزواج نصلحوا هذا الشيء، ولا غنفرض عليه شي حاجه، ولا هي غتفرض عليا شي حاجه، وحتى كيصدقوا مكبتينه وقاصدين المحكمه وكيوقع الطلاق. الراجل كيتلاح للفساد والمراه عندها جوج حلول، يا غتبع الطريق ديال
ديال الفساد، يا غتمشي غدير شي قناه وغتمشي تتبع داك الشيء ديال طريقه المؤثرات وكتخرج ديك العقد النفسيه ديالها وكتزرف معها بنات الناس بدوك الافكار الشيطانيه ديالها. قال لك حقه شحال من دا كيقول لها رجع حقه ما كتعرفيش فين بغيتي تتعلم ولد الطيط فين وهي ما با سادين على حتى تزوجات بك فين بغيتيها تكون كتعرف فين. نصيحة هو نرجعوا للتقاليد الثقافية والدينية ديالنا ويكون تفاهم واضح بين الطرفين حول القيم والمبادئ والتوقعات في الحياة الزوجية، ويكون واحد الحوار اللي هو مفتوح وواضح حول الأمور المالية والاجتماعية والدينية. هذا الشيء راه ضروري، وكذلك ضروري أنك تبني علاقات اللي هما سليمة وزوينة مع العائلة الشريك ديالك وتجنب أي توتر وخلافات عائلية. واللي نعاود نأكد عليه هو الصبر والتفاهم والمودة والرحمة. الزواج هو شراكة طويلة الأمد والصبر والتفاهم هو الأساس باش تبنيو علاقة زوجية ناجحة. حتى لهنا الحلقة ديالنا سالات. ولا عجبتكم الحلقة ديال اليوم ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب واشتركوا معنا في القناة باش يوصلكم أي جديد مني. تبقاو على خير. تشاو.